جنين كده ليه؟ آه، آه. السلام عليكم. وز. السلام عليكم. افرض حسن النية حد نايم جنبه ومثلا لسعه مثلا او يعني نفرض حسن النية يا جدعان، حد نايم جنبه مثلا فاتلسع، يعني في حوار حصل لسع او صحاه مثلا يعني ده صوت شخير او حد نايم. ايه عشان بس ايه ما يعني ما نبوظش الدنيا عادي، ما في ناس بتنام وبيبقى صوت شكماناتها كده عادي. فاحنا محدش خاف يعني، لو حد سألك في البيت ايه الصوت ده ولا بتاع قول لهم تربون نام على اللايف يعني. خرج نفسك على طول يعني. انا نمت يا جدعان، انا لسه صاحي، لسه صاحي يا جدعان. في بيتها بس عايز اضحك. بس اتخضيت. يا رب صبرني، يا رب صبرني. بس انا يعني ايه السبب؟ يعني اكيد في سبب بس انا مش